بابا غنوج بس شنو؟ عيني هو منو بقى ما يعرف يسوي بابا غنوج؟ لا عيني لا، هذا بابا غنوج بالنعناع مو مثل أي بابا غنوج. وهاي قناة بصبي فود، إذا ما مشتركين اشتركوا هسه وخليكم وياي. غلفت الباذنجان بورق الألمنيوم وخليته على الطبق حتى ينشوي. هسه خليت 3 ملاعق، يا وقع شوية، يلا عادي عادي. خليت 3 ملاعق لبن، نخلي فوقها تقريبا ملعقتين راشي وملح وفلفل أسود ونخلطهم. هاي شكل يوم ننظفها ما حد شاف، ونخلطهم على كيفنا. نخلطهم لحد ما يجانا زين ويصير بهالقوام. نخلي فوقهم عصرة ليمون ونهرس فوقهم فص ثوم. وراها أرجع أخلطهم، بس هالمرة على كيفي، عافية عافية هيجي على كيف، لحد ما يجانس الخليط. الباذنجان صار جاهز ونشوى وصار طري ويخبل وطلعت ريحته. فتحت الباذنجانة وطلعت لب الباذنجان بالخاشوقة، ما جبت شي من عندي، هاي سهلة. من طلعت لب الباذنجان طلع عندي هواية ماي، هذا أفرغه ما أحتاجه لأنه حيخلي الباذنجان عندي خفيف. ورا ما فرغته أجيب كاسة أخلي بيها لب الباذنجان وأهرسه كل زين بالشطل، الشطل يعني شوكة. وخليت فوقها الخليط اللي كنا مسويه قبل شوية، خليتها فوقها وخلطتهم كل زين. بس خلصت؟ لا عيني لا، دي هسه ما وصلنا لمرحلة الوحش. واخلط اخلط اخلط اخلط، وضقتها شفتها فيها شوية ملح، خليت لها ملح وارجع اخلط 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 اخلط. اجا هسه الوحش، النعناع اليابس يعني المجفف. يعني خليط البابا غنوج والنعناع نكهة بحياتكم ما راح تغيروها، فتشي كلش طيب، جربوه نهائيا ما راح تندمون. خليته بماعون التقديم مالتنا وشوية أعدله يمنا ويسرى ومن هنا ومن هنا، نسوي أي شكل إحنا نحب ونضيف له كمية زينة من زيت الزيتون، وزينته بابريكا وشرايح ليمون، زينوه بأي شيء انتو تحبون. البابا غنوج بالنعناع مالتنا صار جاهز، فتشي كلش طيب وراح تحبوه، لا تنسون تجربوه. بس يا ترى هذا البابا غنوج انتو حتاكلوه؟ لا عيني لا، سلامكم العافية. إذا حبيتوا هالوصفة ادعموني باللايك واشتركوا بالقناة. باي باي.